السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الأزمة اللي ظهرت ما بين مصر والسودان وبين أثيوبيا بسبب سد النهضة، ظهر كلام كتير على نهر اسمه نهر الكونغو، إن ممكن يتم توصيله بنهر النيل. النهاردة هنتكلم عن نهر الكونغو، وهل فعلا ممكن يتم توصيل نهر الكونغو بنهر النيل؟ أهلا بيكم. نهر الكونغو موجود في غرب وسط أفريقيا، كان اسمه زمان نهر زئير. يمر نهر الكونغو على زامبيا وجمهورية الكونغو الديمقراطية اللي كان زمان اسمها زئير، ثم يمر على جمهورية الكونغو برازافيل، ثم أنجولا، ثم إلى المحيط الأطلسي. طول نهر الكونغو 4700 كيلو متر، وهو ثاني أطول نهر في العالم بعد نهر النيل. أما من حيث المساحة فيعتبر نهر الكونغو ثاني أكبر نهر في العالم بعد نهر الأمازون، مساحته 3 مليون و457 ألف كيلومتر مربع. أما الإيراد المائي ففي السنة الواحدة نهر الكونغو بيتدفق منه 1293 مليار متر مكعب من المياه، أي أكتر 14 مرة من إيراد المية في نهر النيل. نسبة المياه المخصصة لجمهورية الكونغو الديمقراطية 900 مليار متر مكعب، وجمهورية الكونغو برازافيل وأنجولا 393 متر مكعب. الكونغو الديمقراطية بتستهلك من 900 مليار متر مكعب بتستهلك 13 مليار متر مكعب فقط، وباقي المية للأسف بيتم تصريفه إلى المحيط الأطلسي. نهر الكونغو بيتميز بقوة تدفق المياه اللي بتوصل إلى 40 ألف متر مكعب في الثانية الواحدة. هذه القوة بتمنحه طاقة كبيرة في توليد الكهرباء، ولكن للأسف غير مستغلة. في عام 1982 أنشأت حكومة الكونغو محطتين فقط لتوليد الكهرباء على المجرى السفلي للنهر، ولا زالت معدلات توليد الكهرباء في الكونغو من أضعف معدلات إنتاج الكهرباء في العالم. وللأسف مناطق كتير في العاصمة كينشاسا غارقة في الظلام والفقر حتى الآن. نهر الكونغو يأتي على شكل قوس عملاق ينبع من جبال ميتوبا على حدود زامبيا، ثم يدخل جمهورية الكونغو الديمقراطية اللي كان اسمها زمان زئير، ثم ينحدر غربا حتى يلتقي بنهر لوالبا داخل جمهورية الكونغو الديمقراطية. وبسبب الانحدار الشديد بتتكون شلالات بيوما وشلالات أوجينيا. وبعدها يجري النهر في مساره، ثم ينحرف نحو الشمال الغربي، ثم إلى الجنوب الغربي، حتى يجري ما بين حدود جمهورية الكونغو الديمقراطية وجمهورية الكونغو برازافيل. وفي هذا الجزء من النهر تنتشر المستنقعات والجزر التي يعيش فيها كثير من الأسماك والتماسيح. ويجري النهر في مساره حتى يدخل جمهورية الكونغو الديمقراطية مرة أخرى، ثم يدخل الأراضي الأنجولية، ثم يصب مياهه في المحيط الأطلسي. من أهم البحيرات اللي بتغذي نهر الكونغو بحيرة كيفو. هذه البحيرة تفصل ما بين الكونغو الديمقراطية ورواندا، مساحتها 2370 كيلومتر مربع، ومخزونها المائي 569 مليار متر مكعب. أما البحيرة الأخرى بحيرة تنغانيكا، هي من أعظم البحيرات العذبة في العالم، فمخزونها المائي 17800 مليار متر مكعب، بمعنى إن المياه المخزنة فيها أكتر 6 مرات ونص من بحيرة فيكتوريا اللي هي أكبر بحيرة عذبة في العالم من حيث المساحة، لأن عمق بحيرة فيكتوريا 40 متر وعمق بحيرة تنغانيكا 574 متر. ده بيسمح لها تخزين كمية مياه أكتر من بحيرة فيكتوريا.
نهر الكونغو هو موطن للعديد من الكائنات الحية اللي قدرت تتكيف مع بيئة النهر. يستوطن داخل النهر أكثر من 700 نوع من الأسماك. جمهورية الكونغو الديمقراطية 60% من مساحتها غابات ممطرة، لذلك يعيش مجموعة كبيرة من الحيوانات مثل ثعالب الماء والقرود والزرافات على ضفاف النهر. سنة 1980 ظهرت أول فكرة لربط نهر الكونغو بنهر النيل، وفعلا أمر الرئيس المصري أنور السادات وقتها رئيس وزرائه بعمل جولة ميدانية في جمهورية الكونغو لتقديم تصور عن الطبيعة الجغرافية لنهر الكونغو. وبالفعل تم تقديم التصور النهائي للرئيس المصري، وتم إرسال المشروع إلى شركة عالمية متخصصة في تقديم الاستثمارات الاستراتيجية لعمل تصور للمشروع والتكلفة المتوقعة، إلا أن المشروع توقف. وفي عام 2011 وبعد ظهور سد النهضة الأثيوبي والصراع على الماء ما بين أثيوبيا والسودان ومصر، ظهر مرة أخرى مشروع ربط نهر الكونغو بنهر النيل. الأول، إيه هي اللي هتستفيد بيه مصر والسودان والكونغو من ربط نهر الكونغو بنهر النيل؟ نهر الكونغو هيوفر لمصر 95 مليار متر مكعب من المية، وده هيوفر زراعة 80 مليون فدان خلال 10 سنوات، وهيتم زراعة نص مساحة الصحراء الغربية. المشروع هيوفر لمصر والسودان والكونغو توليد طاقة كهربائية تكفي أكتر من ثلثي قارة أفريقيا بمقدار 18,000 ميجا وات، أي 10 أضعاف ما يولده السد العالي. المشروع هيوفر لمصر والسودان والكونغو زراعة 320 مليون فدان صالح للزراعة. أما الفائدة المشتركة ما بين الدول الثلاثة، الكونغو هتقدم المية، مقابل ذلك مصر هتقدم الخبراء والخبرات للتطوير والنهوض بالكونغو، خاصة في مجال توليد الكهرباء اللي هيخلي الكونغو من أكبر الدول المصدرة للطاقة على مستوى العالم، وطبعا هيحقق لها عائد مادي ضخم، حل مشكلة مصر في المستقبل من المياه. قلنا المزايا اللي هتعود على الثلاث دول من ربط النهرين ببعض. هيبقى السؤال، هل فعلا ممكن يتم توصيل نهر الكونغو بنهر النيل؟ تم دراسة المشروع من خلال خبراء داخل وزارة الري المصرية، وكشفوا إن أقرب مكان بين نهر الكونغو ونهر النيل به انحدار شديد، بمعنى إن مجرى نهر النيل أعلى من مجرى نهر الكونغو، وده أصعب شيء في إقامة المشروع. وأعلنوا عن 3 سيناريوهات لإقامة المشروع. السيناريو الأول هو حفر قناة من نهر أوبانجي أو نهر الكونغو الرئيسي إلى أي رافد لنهر النيل داخل جنوب السودان، ولكن اعتبروا هذا السيناريو مستحيل لأن طبيعة الأرض هناك بها انحدار شديد في اتجاه نهر الكونغو، وشافوا إن من المستحيل عمل قناة تجري فيها المياه. السيناريو الثاني هو عمل نفق داخل الأرض لنقل المياه ما بين حوض نهر الكونغو وحوض نهر النيل، ولكن اعتبروا هذا السيناريو تكلفته عالية جدا. والسيناريو الثالث وجدوا إن أقل مسافة بين جنوب السودان والكونغو الديمقراطية 600 كيلو متر، وأقل ارتفاع ما بين منسوب النهرين 200 متر. شافوا إن يتم حفر قناة بمسافة 600 كيلو متر، أما الارتفاع ما بين منسوب النهرين فيتم رفع المياه من خلال 4 محطات رفع متتالية حتى يتم توصيل نهر الكونغو بنهر النيل. ولكن للأسف شافوا إن مواسير محطات الرفع هتنقل كمية صغيرة جدا أو كمية محدودة لا تتعدى عشرات المليارات من المياه. ولكن في يونيو 2011 أعلن وزير الموارد المائية والري المصري عن تحفظ الوزارة على مشروع توصيل مياه نهر الكونغو بنهر النيل عن طريق جنوب السودان، وذلك للصعوبات اللي هيواجهها المشروع والتكلفة العالية، وقال إن المجاري المائية في السودان لن تستوعب الكميات الكبيرة من المياه. ويتبقى السيناريو الرابع، وهو حفر مجرى من نهر الكونغو يخترق أفريقيا الوسطى، ثم يمر من تشاد، ثم يمر من ليبيا، ثم يدخل مصر إلى نهر النيل. برغم التكلفة العالية للمشروع، لكن عائد المياه كبير جدا،